بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. غنخدموا لي طرافو دانفونتير لا بارتي ديال لا ريغولاريزاسيون دي ستوك. الوغ لي ستوك هما لي زيليمون اللي كاين في لا كلاس 3 في لا كونطابيليتي و فان داني خصني ندير لهم لا ريغولاريزاسيون. شنو هي لا ريغولاريزاسيون؟ نقاد لا سيتوياسيون ديالهم. سي كلير. الوغ نعطي واحد البريزونطاسيون سامبل على لا سوسيتي. كنعرفوا لا سوسيتي كتخدم عام كامل تقريبا من لو ديبي د لاني حتى لا فان د لاني. في الاخر العام كتحط لي زيتات سانديس ديالها البيلون سي بي سي ان سي دي سويت كتعطيهم ليطا. مزيان نعتبر هاد لا سوسيتي عندها واحد لو ستوك انيسيال، واحد لو ستوك في لا سوسيتي، يا اما ديال لا ماتيير بروميير يا اما البرودوي فيني يا ماتيير فورنيتور يا اما لومبالاج. المهم شي حاجه في لا كلاس 3 كيكون سول ديبيتور ستوك انيسيال ديالها. بدات الشركه بواحد لو ستوك انيسيال. نعتبروا لا سوسيتي كتبيع وكتشري في شي حاجه سي كلير ان برودوي فيني. ناخذوا اكزومبل ديال برودوي فيني. شنو كدير لا سوسيتي؟ كتشري وكتبيع. كتبيع لو برودوي فيني ديالها في لا كلاس 7 وكتشري لي زاشا ديالها في لا كلاس 6. كتشري وكتبيع كتشري وكتبيع. في الاخر د العام خصها تحسب لو ستوك ديالها باش تعرف لا سيتوياسيون فينال ديالها. كيفاش غادي تعرف ستوك فينال ديالها؟ شنو خصها دير؟ خصها تمشي للمغازا تحسب. الوغ ستوك انيسيال ديجا مكتوب في لا كونطابيليتي. ستوك فاش كتسمع سول ديبيتور بمعنى هو لا مكتوب في لا كونطابيليتي. وصلتي لاخر العام خصك تمشي تحسبو. فاش كتمشي تحسبو كيتسمى ستوك اكسترا كونطابل ولا كيتسمى ستوك فيزيك في الاخر ديال العام. اون جينيرال كنسميو حنا في لو كور ديالنا ستوك فينال. الوغ باش نعرفو ستوك فينال كنعطيوه لينا في لي دوني اكسترا كونطابل ولا ستوك فيزيك كنمشيو كنحسبوه. الوغ واش لا فالور باش كنبداو العام هي باش كنساليو لاني؟ لا ماشي بحال. بديتي مثلا باغ اكزومبل ب 5000 درهم ديال واحد لو برودوي فيني، في الاخر العام يقدر يتزاد عندك لي برودوي يقدر ينقصوا على حسب سيتادير لو ستوك كي سو فاري بوندون لاني. ماشي داكشي اللي كيكون عندك في لو ديبي د لاني اللي كيكون في الاخر العام. مزيان الا عرفنا هادشي كاملو خصني في لا كونطابيليتي نريغولاريزي. الوغ لو ستوك انيسيال مكتوب عندي في لا كونطابيليتي شنو خصني ندير ليه؟ خصني نحيدو كيتسمى لانيولاسيون دو ستوك انيسيال. في لو ستوك كاينه اكريتور ثانيه كتسمى انيولاسيون دو لونسيان بروفيزيون. غادي نشوفوها في الدرس المقبل ان شاء الله في لو كاد ديال بروفيزيون. الوغ لا بارتي الثالثه كيتسمى الكونستاتاسيون دو ستوك فينال. شنو قلنا؟ لو ستوك انيسيال بدينا به العام وني في الاخر العام ما بقاتش نفس لا فالور ديال ستوك انيسيال. كنحيدو ستوك انيسيال وكنكونستاتي ستوك فينال. شنو هي كونستاتي ستوك فينال؟ ندخلو لا كونطابيليتي نحسبو، هو اللي كيتسمى اكسترا كونطابل. في الاخر كنديرو لا كونستاتاسيون دو لا نوفيل بروفيزيون. لي بروفيزيون هما الدرس المقبل ان شاء الله. الوغ اون باس ندير واحد ليكزارسيس دابليكاسيون باش يتفهم شنو هنايا. الوغ كيعطينا السولد انيسيال. شنو هي السولد انيسيال؟ هي الحاله الاوليه ديال لا سوسيتي في لو ديبي د لاني. باش بدات كتبدا بواحد لو ستوك انيسيال. قلنا في الشيما ديك الساعات سي ان سولد ديبيتور سي ان ستوك انيسيال. كنبداو في الديبي ستوك انيسيال. فاش كنقول لك ان ستوك بمعنى كونت شيماتيك. لو ستوك كاين في لا كونطابيليتي حتى هو كاين عنده كونت شيماتيك ديالو. ستوك انيسيال فين حطيت ستوك انيسيال في لا بالونس هذه كتسمى اون بالونس، حطيتها في الديبي حتى في لو كونت شيماتيك حطيتها في الديبي. مزيان اشنو قلنا غادي يدار؟ اون اكريتور جورنال انيولاسيون دو ستوك انيسيال. شوفوا لو ستوك فين كان في الديبي باش نانيوليه فين حطيناه في لو كريدي باش من فالور بلا فالور ديال ستوك انيسيال. بمعنى الا كانت 5000 تمايا الا بغيت نانيوليها كنانيوليها ب 5000. هاد الكريتور كتسمى انيولاسيون دو ستوك انيسيال. فاش كنقولوا جورنال سي ان موفمون. لو موفمون غادي نتراسي فيه اشنو طرا. درنا لا فارياسيون دو ستوك او ستوك دو كونت ما كانش عندي في ستوك انيسيال. الوغ شوفوا فين حطيت ستوك، حطيتو في لو كريدي وتزاد عندي كونت جديد اللي هي فارياسيون دو ستوك. فين درتها في الجورنال في الديبي وحتى في لا بالونس غنديرها في الديبي. الوغ الا لاحظتوا معايا ستوك انيسيال حطينا في الديبي في الاول. في لي موفمون دابري لو جورنال حطينا ستوك انيسيال في لو كريدي وحطينا لا فارياسيون دو ستوك في الديبي. هذه هي ليكريتور ديال لانيولاسيون دو ستوك انيسيال. غادي تبعها لو كونت شيماتيك. شوفوا الكونت شيماتيك حيت زاد عندي واحد لو كونت جديده غادي نزيد لو كونت شيماتيك ديال فارياسيون دو ستوك. فين درتها هي في الكريدي. غادي تلاحظوا معايا داكشي اللي كان في لا بالونس هو اللي كان في لو كونت شيماتيك ولي موفمون
درناو عاوتاني في لي كونت شيماتيك. شنو بقى لي نكمل لي كونت شيماتيك ديالي؟ ستوك كيني انيسيال. الوغ تبعوا معايا الكيرسور دابا. ستوك انيسيال ها هو، جينا للجورنال درنا فارياسيون دو ستوك في الديبي، ها هي في لا بالونس وها هي في لو كونت شيماتيك. تبعوا معايا الكيرسور عاوتاني مع ستوك درناه في الكريدي ودرناه في الجورنال في الكريدي ودرنا عاوتاني في لو كونت شيماتيك. هنا كنحاول نخدم ثلاثه الحوايج دقه واحده، لا بالونس ونخدم الجورنال ونخدم معكم لي كونت شيماتيك. ليكريتور اللي كتجي من بعد هي ستوك، لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. ليكريتور اش كتكون؟ كنديبيتي لو ستوك وكنكريديتي فارياسيون دو ستوك باش من فالور لا فالور ديال ستوك فينال. مثلا سالينا بواحد 8000 درهم، سي كلير ديك 8000 درهم اللي حسبنا غادي نديروها في ستوك فينال. يلا داكشي اللي وقع دابا في الجورنال عاوتاني نحطوه في لي موفمون. ستوك فينال ستوك فينال في الديبي، فارياسيون دو ستوك في لو كريدي. داكشي اللي وقع في الجورنال درتو عاوتاني في لي موفمون، بيسكو كاين موفمون هنا كان جورنال كاينين لي كونت شيماتيك. ستوك فينال في الديبي و ستوك فينال في الكريدي في لا فارياسيون دو ستوك. لا ردو معايا البال عاوتاني مع الكيرسور. لو ستوك في الموفمون درنا في الجورنال درنا في الديبي، فوالا عاوتاني فوالا في الديبي وفي لي كونت شيماتيك في الديبي. بالنسبه لا فارياسيون دو ستوك درناها في الكريدي في الجورنال، ها هما لي موفمون درناها في الكريدي ولا فارياسيون دو ستوك حتى هي درناها في الكريدي. سا مارش. هادو هما لي زيكريتور اللي عندنا في الجورنال و لي زيكريتور و لي موفمون اللي عندنا في لي كونت شيماتيك. شنو بقى لينا؟ لا سيتوياسيون فينال او بيان لو سولد فينال، حتى هو كيكون سولد ديبيتور ولا كريديتور. بالنسبه للستوك كيسال ديما بون فالور ديال ستوك فينال كيكون سولد ديبيتور كما كتلاحظوا معايا هنايا. و لا فارياسيون دو ستوك عندها جوج الحالات، يا اما يكون سولد كريديتور الا كان ستوك فينال سوبيريور ستوك انيسيال كنقول عليه سولد كريديتور، كيعني لينا ان كومونتير دار كنقولوا عليه ستوكاج. ولا سولد ديبيتور سي لو ستوك فينال انفيريور او ستوك انيسيال كيتسمى دي ستوكاج. وفي لا بالونس على حسب، يا اما نقدر نديرو في الديبي ولا نديرو في لو كريدي على حسب شكون اللي كبير. سا مارش. نتمنى ان هاد الشيما دابا اللي حطيت لك قدامك تعاود تكتبها بيديك باش تتبع معايا لي كيسيون اللي جايين من بعد ولا لي زيكزارسيس اللي جايين من بعد. يلا غادي نمشي دابا ندير اكزرسيس دابليكاسيون. واحد لا بالونس عطاونا فيها السولد انيسيال دو مارشانديز، دابا نخدمو على مارشانديز. قال لك اودي سيتوياسيون انيسيال او بيان لو سولد انيسيال 70000، نحطوها في لو كونت شيماتيك ديالها مزيان ونديرو دابا لي زيكريتور. شنو غادي نديرو هاد لي 70000؟ غادي نانوليها ديما ستوك انيسيال انولي، خصني انولي. باش كنانولي بلا فارياسيون دو ستوك ديال داك ليليمون اللي خدامين عليه اللي هو لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز ديبي و لو ستوك في لو كريدي، كنا كنحيدوها بلو ستوك انيسيال 70000. هاد ليكريتور كتسمى انولاسيون دو ستوك انيسيال. شنو كيتبع هاد ليكريتور؟ قبل كنحط الموفمون، الموفمون فين حطينا ستوك؟ حطينا في الكريدي ياك، و تزاد عندي كونت جديده اللي هي فارياسيون دو ستوك. فين درتها في الديبي. داكشي اللي وقع في الجورنال درناه في الموفمون. غادي تزاد عندي كونت شيماتيك ديال ديال لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. فين حطيناها في الديبي ب 70000. كمل لا كونستاتاسيون دو ستوك فينال. كونستاتاسيون دو ستوك فينال، ستوك كيكون في الديبي ولا فارياسيون كتكون في الكريدي. اون سيبوز انا في ليكزيرسيس عندنا عطينا 90000. داكشي اللي طرا عاوتاني في لي موفمون يوقع في اللي يوقع في الجورنال غيوقع في لي موفمون غيوقع في لي كونت شيماتيك. فين درنا ستوك في الجورنال في الديبي ب 90000 ولا فارياسيون دو ستوك في الكريدي ب 90000. داكشي اللي وقع في لي موفمون نديروه في لي كونت شيماتيك. ستوك في الديبي ب 90000 ولا فارياسيون دو ستوك في الكريدي ب 90000.
شنو بقى لينا؟ نحسبوا لو سولد فينال. فومي بقى نجيبوه من لي كونط شيماتيك. شوفوا لو ستوك دو مارشانديز قلنا ديما كيسالي بستوك فينال. الوغ الا درنا توتال ديبي مع توتال كريدي نلقاو لا ديفيرونس 90000 اللي هي نيت لا فالور دو ستوك فينال. هذه قاعده ديما لو ستوك كيسالي بلا فالور دو ستوك فينال. لا فارياسيون دو ستوك قلنا كاين دو بروبوزيسيون، يا ما يكون ستوك فينال سوبيريور ستوك انيسيال ولا العكس. الوغ الا كنلاحظوا هنايا ان ستوك فينال اي سوبيريور او ستوك كيني انيسيال، غيولي سولد كريديتور. سولد كريديتور بشحال؟ ب 20000. 90000 ناقص 70000 عطاتنا 20000. نحطوها في الكريدي. لو كومونتير ديالها ستوكاج. الا كان سولد ديبيتور كنقولوا دي ستوكاج، كان سولد كريديتور كنقولوا ستوكاج. المهم اللي عنده شي كيسيون عافاكم كونسيرن كيفاش درنا لهاد لي موفمون ابوزي لي كيسيون في لي كومونتير. كنعرفوا لا فارياسيون دو ستوك بأون اوتر ميثود بلو كالكول ماتيماتيك. لا فارياسيون دو ستوك هي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. نطبقوها في هاد الحاله. لا فارياسيون دو ستوك تساوي ستوك فينال شحال؟ 90000 و ستوك انيسيال 70000. لا فارياسيون دو ستوك تيغال 20000. اون فوا كتخرج لينا السولد كريديتور كنعرفها انها تخرج ليها بوزيتيف في لو كالكول. ناخدو اكزومبل اخر. extrait de la balance après inventaire. Après inventaire هنا شنو عطاونا لا سيتياسيون فينال او بيان لو سولد فينال. عطانا واحد لو ستوك دو برودوي فيني هاد المره 45000. عطانا لا فارياسيون دو ستوك سولد ديبيتور 75000. لا كيسيون ديتيرميني لو ستوك انيسيال بريزونتي لو كونت شيماتيك. مزيان فاش كيعطيني لا بالونس ابري انفونتير ضروري هاد القواعد اللي عطيتكم في الاول يكونوا مرسخين في الدماغ ديالي. شنو كنعرف على لا بالونس ابري انفونتير؟ ديما في ستوك كنسالي بلو ستوك فينال. لا فارياسيون دو ستوك عندها دو بروبوزيسيون، يا اما سولد كريديتور ولا سولد ديبيتور. سولد كريديتور سي ستوك فينال سوبيريور ستوك انيسيال، سولد ديبيتور سي لو ستوك فينال انفيريور او ستوك انيسيال. لا بروميير كيسيون ديتيرميني لو ستوك انيسيال. اشنو تنعرفوا حنايا؟ هنا هاد العلاقه لا فارياسيون دو ستوك كيتيغال ستوك فينال موان ستوك انيسيال. لا فارياسيون دو ستوك كي دايره هنايا سولد ديبيتور. فاش كتكون سولد ديبيتور كنزيدو ليها الناقص، ناقص 75000 تساوي 45000 اللي هي ستوك فينال موان ستوك انيسيال اللي كنقلبوا عليه. دابخي ليكواسيون ستوك انيسيال كيساوي 45000 زائد 75000 و لو ستوك انيسيال 120000. الوغ ديما لا فارياسيون دو ستوك كنرديها البال. La variation de stock dans une balance après inventaire عندها deux propositions. Si le solde débiteur est négatif كنحط ليها بحال في هذه الحالة ناقص 75000. Si le solde créditeur est positif كنزيد ليها زائد بحال لوكا ديال اللي دوزنا ديك الساعات. الوغ نعاود لا فارياسيون دو ستوك في لا بالونس ابري انفونتير يقدر تكون ديبيتور يقدر تكون كريديتور. الا كان ديبيتور بمعنى لو سين ديالها راه ناقص، كانت سولد كريديتور راه السين ديالها بوزيتيف. ندوزو لا كيسيون الثانيه. شنو قال لينا؟ بريزونتي لو كونت شيماتيك. لو كونت شيماتيك ديال لا فارياسيون دو ستوك. لا فارياسيون دو ستوك كنعرف القاعده كتقول لنا ديما اون ديبيت لو ستوك انيسيال اون كريديت لو ستوك فينال. هذه هي القاعده ديال لا فارياسيون دو ستوك في لو كونت شيماتيك. ستوك انيسيال في هذه الحاله درنا ليه لا ديتيرميناسيون ديالو 120000، ستوك فينال 45000. كي غيكون لو سولد هنايا غيكون سولد ديبيتور. علاش؟ حيت لو ستوك انيسيال سوبيريور ستوك فينال. سولد ديبيتور بشحال؟ لا ديفيرونس بيناتهم 75000 دي ستوكاج. هنا كنسالو لا فيديو. الا عندكم دي كيسيون ابوزي في لي كومونتير لا ديسكريبسيون غتلقاو فيها الريزومي وغتلقاو فيها دي زوطر اكزرسيس في لو ستوك. اسال الله العظيم ان يوفقنا واياكم لما يحب ويرضاه. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.